قلت له وقت خلاك عني تضمضم الاسرار ودلل طفل بيتك حتى اعرف ايش صار. الله الله الله. وقت خلاك عني تضمضم الاسرار ودلل طفل بيتك حتى اعرف ايش صار. وانت وبيتكم من عند جبت الصيت الغلب والصيت وصف دربونت المختار. رغم خوفك لكن عشت بهدوء وياي سدرة مقبرة ما حد شمرها احجار. وبعد هاي المسافة وهالبرود البيك أكل زايد بعد سفرة شيردك حار. والله صحيح احترقنا اثنين. بعد هاي المسافة وهالبرود البيك أكل زايد بعد سفرة شيردك حار. احترقنا اثنين وانت طلعت بردان. احترقنا اثنين وانت طلعت بردان. برود أعصابك الحاميك جو النار. برود أعصابك الحاميك جو النار. وكان الصدمة وداعك سكوت متاع. بوقة وتلق بعلاكة الخطار. الله. بوقة وتلق بعلاكة الخطار. وصلت المرحلة اللي ردنك خلقت أعذار. بظهر شف قلت ما داق لك بسمار. بظهر شف قلت ما داق لك بسمار. بظهر شف قلت ما داق لك بسمار. وبعد كل شي سأل عنك أحير وياه مثل الجاي يخطب من بنات الجار. إذا بالزين جاوب ما صدقت القول، إذا قل الصدق يلحق بهلها نعار. ولو ان تعرف شعور اللي ينغلب مرتين وشعور الراعي لما يلتقي بجزار. الله علي كيفك اريد استمتع وياك. لو ان تعرف شعور اللي ينغلب مرتين وشعور الراعي لما يلتقي بجزار. ولو ان لمعت سنونك من قفل قادوك شيل بدوارة الساحل على المحار. ويا ما تدري يا ما تدري اللي يحر صدره بتوالي الليل على قماش المخدش قد يخلى ثار. الله. على قماش المخدش قد يخلى ثار. وعطش وقت البرد يغلب عطش تموز إذا بالليل تصحى وتلقى حلمك طار. الله الله. الله يسلمك.